الضربة ولي عمي. سالفتك شنو؟ الله يخليك، اخذتنا من الصياح وكل شيء ما اخذنا منك، احكي شنو؟ والله اخويا انا اخويا فيك فيك ولك هاي الفواتح المعدله لو عندي ايش فاتحة؟ ايه؟ اموت العشيرة بستر. مرة يلعب شنو؟ مرة ايه؟ ما شايف نسوان. ليش ما عندكم نسوان هناك؟ عندنا نسوان بس حصن يا بعدنا. احكي عن ايش بيك صار من وجهي، احكي. بعد طقه. يا معود احكي. شنو هاي؟ بعد 20 سنة ما تريك شلع. شايكم شايكم تعال وين؟ عيني انت منو؟ وين رايح؟ ابويا وين رايح؟ راح افول زبيب وارجع. عيني انت منو؟ شنو؟ ليش؟ شلون طبيت البيت؟ ايش دلاك علي؟ ايش جابك لي؟ غير فهمني. طقني بزبيب. يا بفتوا عليك يا بكو يا بالزبيب. يمي مو هذا راح يطيح حظ الزبيب. هو هيك طقني بالاخر. ثلث. ما عندكم خيارات؟ شو كنت الشهوة والعياذ بالله. انت منو؟ شنو؟ ليش؟ شلون طبيت البيت؟ ايش دلك علي؟ غير فهمني هي شنو هي يا معودين؟ مرة مشوه شنو ما عندك مرة هناك انت؟ عنده مرة كان رئيس عرفها وحده. بالي يا يا مالك علي دتو. يمي لا يصير علي قدر عيوني وانا حيرني نص الليالي. ايوه ما عليك يصير غدر علي. ما انت كافي عاد شو عرفت عنك تنطي هالقد؟ بد وحده وحده. هاي مال اخر نظره يا بعد. بد وحده يلا يلا. ولك شو صرت خفيف اقول لك شو وجهي نمل بس احس روحي مسيطر. طقنا زبيب. قام يشتغل الزبيب. لبن ما عندك لبن؟ روح هناك عاد ارتاح ويا روح يلا. كافي عاد لا تلف. تعال يا علي تعال. الله يساعدك يا ابويا. هلا شنو؟ هلا انا وشنو؟ اقول لك ابويا هاي المرة تقول احكي شكل لي. ياهم يقول فلان. شنو؟ الشر يقول فلان. المرة اياهم هم ثلاثة. انت عندك ثلاث احتمالات. اول احتمال منا كان خالتي زهرة عوف. وذاك الزلمة الحيل عوف. عوف هذا. عندك هاي المرة كانها العافية. يعني ليالي. ايوه. هي ايش قالت لك؟ قل لي احكي شكل لي. شكو بقلبك احكي. وانا خالك. طقني بزبيب مع الطريق. احسنت احسنت. رايح يعني. روح. سف. ولك تعال. ولك لا بتلوم بتلوم. شلون احكي وياه وذاك رجلها قاعد عيب. من وين؟ ذاك زلمة حيد اشد. زلمة.